عسلامة يا جماعة. اليوم باش نعملو كاتو بمناسبة راس العام. كاتو هذه باش نعملوها سهلة برشا، فيها بات جينواز عادية ما فيهش فاكهة، وباش نعملو فيها كريم بالنوازات. ان شاء الله تعجبكم الرسائل. بالنسبه للبات جينواز باش نستعمل انا باش نعمل فيها 4 ايتاج. مول نتاعي كبره 30 مدور وديامتر نتاعو 30. دونك باش نخلط لي بات الكل مع بعضهم، مانيش باش نعمل كل طبقه وحدها نركضها وحدها، زايد راهو جوست هكا تضيع وقت يعتبر. باهي هوني خذيت 12 عظمه، خذيت 210 غرام دو فارين، 90 غرام نتاع نشا، 180 غرام نتاع السكر، وخذيت شويه سكر فاني. نعملو بغرفه صغيره ولا اقل، حتى شطر مغرفه صغيره يكفي. هذه الكو فاني وباكو سكر فاني ولا حتى زوز باكوات. رد بالكم بالباهي من السكر من الكو فاني راهي فيها المروريه، دونك ما تكثرش. شطر مغرفه ماكسيموم مغرفه صغرونا اكاهو. به تويكا عملنا رمينا العظم، زدتو سكر فاني والكو فاني، وتو باش نركبوه نقعدو بشويه بشويه نزيدوه السكر. كيفاش معناها ريتو تويكا كيفاش لاسبي نتاع البات ريتك شولات هكا كيلموس هكا. هذا اللي كيش لازم نتحصلوا عليها بعد ما نعملوا العظم والسكر فانيليا. تويكا هنا حضرت الفيرينا والنشا باش خلطهم مع بعضهم هذوم الزوز ديليكاتمون، وخلينا الغاز يسخن على 180 درجه. باهي تويكا باش نعملوا الكريم النوازيت نتاعنا. باهي الكريم هذه باش نستحقوا فيها 100 غرام. هنا رميت 100 غرام سكر، زدت معاهم 440 ملل حليب و220 ملل كريم ليكيد. باهي لنا عندنا 8 اصفر نتاع عظم، 20 غرام نشا، زاده هوني عندنا 12 غرام جيلاتين باش نزيدوهم 70 ملل ماء يكون بارد. هوني زاده باش نستحقوا 100 غرام شوكولا بلان، وباش نستحقوا زاده 450 ملل كريم ليكيد. هذه هي الكريم ليكيد اللي نستعملها، سينو نخدم بالفانواز بصراحه زوز بنات، اما هذه ابن الحق ننصحكم بها. بهو زاده باش نستحقوا 200 غرام بودر نتاع نوازيت. به اول حاجه باش نعملوها باش خلينا الماء نتاعنا البارد باش نزيدوه الجيلاتين ونحركوهم بالباهي، وبعد نخليهم على جنب. لنا خذينا نشا والاصفر نتاع العظم ونحركوهم، وخلينا الحليب نتاعنا هنا يسخن هو والكريم ليكيد والسكر. ديك الحليب نتاعنا يبدا يسخن كيما هكا ريتو ساي بريسك قريب معناتها قريب يفيض، وقتها نزيدوه للنشا والاصفر نتاع العظم نتاعنا ونعاودو نرميوه على النار ونحركوه على نار هاديه باش عنا نطيبو في كريمه. به تويكا زدنا شويه من الحليب والكريم ليكيد للاصفر نتاع العظم والنشا، حركناهم لتوش تحل معانا. تو نرجعوهم على النار مع بعضهم، ما صبيتوش الكل على فكره، نرجعوهم لنا مع النار مع بعضهم ونقعدوا نحركوا بالباهي وعلى نار هاديه. عباره باش نطيبوا كريمه العربي نتاعنا، كريم باتيسير. تويكا الكريمه نتاعنا طابت ريتوها كيفاش. تو باش نزيدوها البودر النوازيت نتاعنا. به زدنا هونيا النوازيت. تويكا باش نزيدو الجيلاتين اللي ديجا يبس، ريتو كيفاش يبس. نحركو وبعديكا باش نزيدو زيد الشوكولا بلان ونحركو. توا نزيدو الشوكولا بلان. الكريمه سخونه معناتها من غير ما نذوبو ولا ما نضطروش ان نذوبوها، فهمتوش كيفاش.
بيه تويكا الكريم اللي تحصلنا عليها باش نركبوها بالميكسور باش تولي نتحصلوا على كريم تكون هكا معناتها ما فيش كالفكيل تبدا ظاهره. فهمتوا كيفاش هكا؟ خذينا تويكا 450 مليلتر نتاع الكريم ليكيد اللي وريته لكم الساعه وباش نركبوها. تويكا الكريم اللي عملناها الساعه الكريم نتاع النوازيت زدناها الكريم ليكيد اللي ركبناها. فهمتوا؟ وقت تبرد نزيدوها الكريم ليكيد اللي ركبناها ونخلطوها بشويه بشويه. خلينا هون تو باش نعملوا الموس والشوكولا. خلينا هوني 100 مليلتر نتاع الكريم ليكيد. خلينا غادي كزدا 100 غرام نتاع الشوكولا نوار وباش ناخذوا زاده 150 مليلتر نتاع الكريم ليكيد باش نركبوهم. اول حاجه باش نعملوها باش ناخذوا هال 100 مليلتر نتاع الكريم ليكيد ونزيدوها ل 100 غرام نتاع الشوكولا نوار ونرميوه في الميكرووند سينو نذوبوا الشوكولا ونزيدوه مع الكريم ليكيد هذيا. وماش ناخذوا 150 مليلتر نتاع كريم ليكيد نركبوها. باخذينا تويكا 150 مليلتر نتاع كريم ليكيد باش نركبوها للموس شوكولا. وهذا هو الموس شوكولا نتاعنا ريتو محلاه. على فكره لازم تعملوا اخر حاجه خاطر في ساعه يرجع يبس راهو. تويكا باش نحضروا البراليني نتاعنا باش نستحقوا فيه 160 غرام نتاع نوازيت ما تكونش طايبه بالباهي، 90 غرام سكر و30 مليلتر ماء. باش نصبوا اول حاجه السكر ونزيدوا فوق الماء ونخليوها على نار هاديه. تويكا ريتو كيفاش خلينا الماء والسكر نقعدوا نستناو لين نوصلوا ل 118 دوغري. بعديك ديك نوصلوا 118 دوغري نصبوا النوازيت نتاعنا ونحركوا دو بريفيرونس نحركوا بمغرفه لوحه. على فكره توديكو وصلنا ل 118 درجه. رميت النوازيت نتاعنا بعديك نقعدوا ديما نحركوا على نار هاديه ولين يرجع السكر معناتها يرجع يظهر كانه السكر رجع ظهر. سي نورمال راهو هيكاش لازم يصير. نقعدوا ديما نحركوا جوسكا يولي كراميل السكر يعاود يرجع يذوب مره اخرى. ريتوها تويك كيش رجعت لاسبي كراميل نتاعها كراميليزي. تو نخليوها تبرد بالبي سوغ بابي كويسون ومن بعد نرجعوا لها. هوني حضرت طبق نتاعنا. على فكره راهو الكونتيتي اللي عملتها يعمل لي 4 طبق 30 معناها عملت 3 طبق نتاع كبر فور. فهمتوا؟ كبر نتاع طبق الفور اللي هو 30 على 40. هي عملت لي 4 طبق 30 ديامتر نتاعهم وزيد فما دي شيء اخرين يعني. فهمتوا؟ يعني 3 طبق فور عملوا لي 4 طبق ديامتر 30. هو حضرت السيرو هذا فيه شويه ماء وسكر فيه 200 مليلتر ماء عليهم 100 غرام سكر هكاك ولا حتى اقل. هذه الكريم نتاعنا النوازيت حضرناها الساعه وهذه الموس الشوكولا. اول حاجه باش نعملوها باش نسقيو هكايا الطبقه الاولى بالماء والسكر هذايا حضرناه. تنجم تزيد فيه سكر فاني يجيب ياسر بنين. وبعد نعملوا الطبقه الاولى اللي هي نتاع النوازيت هذه وبعد نعاودوا نعملوا بات وبعد نعملوا الموس شوكولا وبعديك نعاودوا نعملوا بات ونعاودوا نعملوا الطبقه نتاع النوازيت. تو نوريكم البراليني زيت باش نعملوه الفوق بالكل. بهرمينا تاع دوزيام ايتاج نسقيوه كالعاده بالسيرو بعد نرميو فيه الموس الشوكولا. بهذه التروازيام كوش ريتو كيفاش معناتها ملصقه بطريقه اخرى باش نقول لكم. هيك خديتها من الديشي نتاع الطبق. فهمتوا؟ معناها مو طبق 30 سور 40 انا خديت منه 30 للديامتر واللي بقى معناتها بين طبقه بين زوج طبقات يعمل لي هاد الديشي هذايا. اي تحبوا نقول نجم نقول لكم حتى توصل تعمل لنا 4 ايتاج و 5 ايتاج قطوه. ما نجمو نعملو حتى ب 5 ايتاج انا نكون نزيد نعملها ب 5 ايتاج. بهذا البراليني هاويك رحيناه بالباهي باش ولينا كيما هكايا.
بعد ما برد شدينا رحيناه ولينا كيما هكا. خديت الشطر نتاعو رحيتو، الشطر الاخر خليته باش نخليوه للديكور، يولي يتسمى نوازيت كراميليزي. ديجا كسرته لنا، شفتو كيفاش هيك تسمى نوازيت كراميليزي باش نخليوه للديكور. وهذا رحيناه بلاباري ولينا كيما هكا. تنجمو تطرحيوه اكثر، فهمتي، يولي لكم ليكيد. توي كرمينا الطبقه الاخرانيه بالكل. عملت 5 ايتاج على فكره، كالعاده نعملوها بالسيروم تاعنا، وبعد نرميوها في الكونجيلاتور ونخليو شويه من الكريمي دي نوازيت. على فكره لازم نخليو، باش نعملوه الغدوه، يعني بعد ما تقعد 6 في الكونجيلاتور. تو كملنا هكا، نكملو نعملوها ونخلوها في الكونجيلاتور 6 سوايع، وبعد نرجعو للديكوراسيون. نسيت ما قلت لكم قبل ما نديروها في الكونجيلاتور لازم نعملوا لها طبقه معناتها تاع الكريمه نوازيت باش نغطيوها. هذه الجاتو نتاعنا بعد ما خرجتها من الفريغو. باهي ريتو كيفاش شاده روحها هيك كش لازمها تكون باهي. وهنا خليت شويه كريمه نتاع نوازيت باش نزين بها البورتور. ريتو كيفاش بورتور، خاطر هذه جاتو بعد ما غلفتها بالكريم جيت بالجانبي نتاعها مازال الفوقاني ما ريقلتوش. من بعد انا مثلا اخترت اني باش نعمل هذيا اللوز اونفيلي باش نعمل في البورتور، وراهو الحكايه دي اجتهاد معناتها انت واش تحب. باهي تويكا بعد ما كملت البورتور هذايا الامون اونفيلي، تويكا زينت الفوقاني بالنوازيت كراميليزي، وبقالي شويه من هذايا وباكو ديجا تاع الكريم كي تبقى لنا فيه شويه باش نكمل نركبو نزيدو هذايا ونزينو بيه البورتور اللي مازال هذاك هكا اللي قاعد فارغ.